الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله شبه رتسبوغو خا هاب نيجر نخل رسول كه هاب رحمت نيجر رحمتكن الأورق السل أسرار هاب خيرياب ربيع الأول موتسخ نيجر هاب شبه برو الله أسي أزار رتسبوغو خط أتسبه خدوب صلاتكم سلام خيرا محمد أورق أستقل هيك خا نيجر إنخل در الجماعة هاتلو رقال دستان هاب كنا بنيجي جوات لكرباق أرا شعازك باركالا ظاهرة بيزي بطلم بوك أنا نيجي بطلت أدراج أرا الحلبة درلقي زيارات قولهم باتهاقي هزير بركات شلركم باتهاقي خا صلى الله تعالى عليه وسلم خيرا محمد أورق أسول إن شاء الله كولا بوكو خا بركات كي خود إلى هانيب هم نيجي رقال داقو هيتشب إشكي كنا أزا رت الله سبوكو خا الحمد لله نيجي تنجي نيجي هاب جبات لخا ونيجر قدي أصل بركات جبات لخا هث إن شاء الله نيجي هاب جشوانا خا أصل بركات هال دارون إنجي نيجي تسق عرب جوجي هابي بوكو خا قلت أدراج على هالبادري هبولكي هابي لخا الله أسقم باتاني نيش نشارا روغو قط خود أرا روغو كنام نيجي هني خلوق قتل راج أرا شنال رسابازول هاب اونقا گوشویاب گرای اونخلو جماعت هزدستان الله سزولگی قبول هبگی خانی بهبوراب صدق ابگی هانی بهبوراب کرباقگی حالت ایاتلی هبوراب کومه کارخلگی الله اس ان شاء الله حاجت هبق الده هزیگی باطل ابون کلاخا ان شاء الله قبول هبی الده خلگی تون بوگو خا کنازولگو کنابگو هبوراب جو عبادت بوکا کیرخل بوکا زنگی بطل رقت کم بوک کمک هبورا چعزول که الله از قبول هبیال دخول گیر کم بوک خا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم آمين هنجي والله خود قصة بقزة كل الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا قصدي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبازدي إلا خادو دهب شكرها بزين شرم دالا يثلو بسين الدثلون بهت أدعنا بمعدار سيزين مقصود حبوك لز جوهر بخيزين داغيست قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجمع بخلال حضور جمعية كن هب الكلام كير العاطف الله عين بزشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح الله أصل وكاني أهل سلوك أهل موج بالبصور
بسنها بنيجي شولا بركات كمال الرسول بستان الإقليم أرغد أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين بحل دا سخلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءات مجلس نورة بغراب غاسكم نقلنا أحول ركات أمة شعور غير أدب قراو أهيا سنائي بهجم قريب بسو طريقة الحقيقة ثراز حكم دخل الله ديوانها بزيك دين الإسلام شو أصل صنرال إرشاد شو أهل دوث ملغو إجازة شو كل دخ دبوكين كي نزدق الله روح زو إمين دور إذنو قهج شيخ استسا شيطان قودان دخيت أسابي شلا دور خاتيت للإنشب إجازة يلدي لما قيت للرو عقل بقلاز دو سقاب الهوات الفرت جسي في سائر شد في اختيار شليب أمر دور هجوغو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق صديق رسول مقام غوص رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبين ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات النور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منير جه وهو قرن يشول هقيل الدتلب جواب الضغار جاهل عالم شلب علم بطلا بسنها باللدي إشكبر خلب راعوا معنا يزدان خنت الله روح عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواص زقوقا قاتل أستار قاتل وكجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أن ينسكوني إخوات جنيش المعروق شباز شكايات هبولي وهد الأمة أدم دور تونيزي عاجز ثانيقي زيارات أشلاجي بطل بوغو روتي زيك أنا عنت أعون بأدب أساسوها إمن دير خطا يلدب آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو الحمد لله استر الله سي دين الإسلام الداوي جوة دال خالو صلاة سلام أورا قستي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي الدخات ذهب شكرها بزين شرم دالا يثون بسين الدثون بهت أدعنا بمعدار السزين مقصود بوغل جوهر بخيزين داغست قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجعل بخلال حضور جمعية كن هب للكلام
فير عاتف الله بزشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح الله أسقوي كاني أهل سلوك شل موجال بصور بسنها بنيجي شل بركات كمال الرسول بستان الإقليم ورغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل داس رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءات مجلس نور البغراء غاسم وقيلنا أحول ركات أمة شؤغت أدب قراء أهيا سنائم هجم قريب في طريقة الحقيقة ثراز حكم دخل الله ديوانها بزير دين الإسلام شو أصل صنرال إرشاد شو أهل دخل ملغو إجازة يشو كل دخل دبكين كي نزدق الله روح زل إمين دور إذنو قهج شيخ استسا شيطان قودان دخيت أسابي شلا دور خاتيك للإنشب إجازة يلدي لما قيث لرو عقل بقلاز دوس قابل هوات الفرت جسي في سائر شد في اختيار شليب أمر دور هجوبو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن شول طريق صديق رسول مقام غوص رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبين ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات رسول نور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منير جه وهو قرن يشول يقيل الدتلب جواب الضغار جاهل عالم سلب علم بطلا بسنها باللدي إشكبر خليب راعوا معنا يزدان خنت الله عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواص زقوقا قاتل غستار قاتل وخجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أنسكوني إخوات شنثل معروق شباز شكايات هبول وهدي الأمة أدم دور تونسي عاجز ثانيقي زيارة شاشي بطل بوغو روتي زيك أنا عنت أعون بأدب تساتوها من دير خطا يلدا آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوج وتدال خالو صلاة سلام أورقستي في سؤال يلدي أصحاب زبزي الدخاد ذهب شكرها بزين شرم دالا يشو بسين الدثون بهت أدعنا بمعدار السزين
مقصود بوغيل جوهر بخيزي داغستا قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجمع بخلال حضور جمعية كونها بالكلام كير عاتف الله عين بزشواني علم الله دون حق خزينة خازي فرح الله أصل وكاني أهل سلوك سلو موجال بصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال رسول بستان الإقليم ورغلت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين بحل داس خلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع قراءة المجلس نور بغرى غاسقم وقيلنا أحول ركات أمة شؤغل تدب قراو أهيا سنائي بهج مغوريو بسو طريقة الحقيقة ثراز حكم دخلت الله ديوانها بزي دين الإسلام أصل صنرال إرشادات أهل دثم الرقوع إجازة كل دخ دبكين كي نزدق ثلا روح زو إمين دور إذنو قهج شيخ استسا شيطان قودان دخيت أسابي شلا دور خاتيك لن إنشب إجازة يلدي إما قيث لرو عقل بقلاز دوس قابل هوات الفرث جسي في سائر شدة في اختيار شليب أمر دور هجعبو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق صديق رسول مقام غوص صول وقر مرشد صول صبر أيوبين ابن سعد وقصيري بجوهر هداية نور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منير جه وهقر بسم الله تبي باقون قوازين داهل راعبي رسول أسدي حاجاتاز حلكيزي عن تاليزي حبيب الله وتلاراز تندير صنع أحيزي هيصل حقيقة بيتون توداها وقرقاديزين بركة قودي وطاها تلقو يزرخ صولي شول توتسي بي الله سي اتهابي زيري قولا رحمة شول أوراق وطلن مولد أحوليز استيصالة بيتيجي سنة بيلن بوغو
الحمد لله شكر شيب برت دوي الله هب إركين بعمرقون عاتي دبر زقيتلو راو عقلو قيتلون شي قيتلون شيك أبكي شببي جراو كني قيبات الأرض تدريقي جيدر هجيو الداخد بصلوات رسول ذات الدي زبرات لا شلط أبيعات طوبا جندي مكورا طلقوا عالم حيرانا وحور العين الأرقارا أوارق زابات ساقي وسيلة شنها مورا خير الملائك زباز إكرم جيديها بورا إسلامي يبدين الدي تندين تراك أرارا تنديشن صالت بيتون تاها كودوها ويزين إيسول باروكة جيشون شفاعة تروسيزي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبديا بصالة سلام شاء الله خلق شلق خيريا ترحب بأحمديدا الله صلوات لولي وهرت لعلدا زاهر شيزي زمن عهقر شيدال علامة لطاتنا علم بوغيل كاشيشال كتاب ازدير كيدال كينازيقو حق شانا حبيبها ورب زمان حقا بيشا رسول دنيا والدي واجيدال جزبكال تعانا توغو إنكار وشعازي آخر زمان يشول أورقها في شيدال شقار الإزل كرمول كيدانيجي سخشيجو سعادة ناس بشارال إيمان بوغي بأهلو ياشي الله سي رتهابون هاونا أحمد قودو إصل أمات شنراتي قودي يبروخ البوغور خالدا بيتي زين تهايستيه صلوات مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبديا صلاة سلام شاء الله خلق شلقه خيريا ودر حبيب أحمديدا آدمي لنسو يشول واسشون ويجانانيجي جلدي رغدا ساتسبيت صيجي نور زاهر شيجيو زرابي ريجين الده ويجاروني تر عزيز
علامة خيرة هاوي خالق استدهبونا طلقوا أنبياء أزدي إلهم هابو ربع علمو معراج الديقي أحون أحمدي دي من ثانا إزدير اشترلت أخازت أهل خبر بيتانا خادوا بقرآن رشت ندال طلقوا الناس خوتانا حرف ريكون معنا بوجيب علموا برها رب قرآن قدروها بنتالي زيني تليدا كود بشانا قرآن تابيعت بوجيو تاها رسولجي وطلون تلزين برتين بصالم سكتون كين الغواتاز مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبديا صلاة سلام في الله خلق شلق خيريا ودر حبيب أحمد دا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قابلها بمترهم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا علمنا وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خير علينا الواتساب كينا زغبار كلوت أدى الشراب ربيع الأول جي جند جانب خير أورك ورسول الله تعالى عليه وسلم كينا زغوت سنجي بركات رحمة الله جيباج رهاب جي هل أسرد آخر خنجي شيخ خابله هب نتلك وديان نعمت وجون نتلده هب شكر هذا حال كل نعمته بهجو خلوا تشسخه وديال شعزين خاص كنت نتلك ودياسه شليا صحليك خالته عمره قلتلاقي هسي بطل الإسلام دين تسويت أزاي توفيق قوات قلتلاقي هسه بركات نتلاقي شزابي خان نتلده بركات وجن بيخ كل وجو هل أسرها نرجع إلى سبال فنخا هزو أدب هبزيك سنجي نتلاقي توفيق قوات قلتلاقي هزدا خدو هزو نخ كوزي سنجي نتلاقي توفيق قوات قلتلاقي كينالغو بسرو زي جالغو بسرو بيروك إن الحازي تنجي بسرون تشيو كلو هل درق خوادي زي عمل هابيزي توفيق قوات كينا زي وتلاقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشوق يقيل الدخول بجواب الضغور جاهل عالم سلب علم بطولا بسنها باللدي إشكاب الخليب راعوا معنا يزدان خنت الله روح عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسنين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد باركولا هب خيرياب ربيع الأول مات كينانيجي بستور بابدا خاصة داغستان يزدا عليه الصلاة والسلام أورق جندا جاني هورو هو أورق سول شفاعت شوليز دا سنك ياريجي شفاعت شولي عمال دا خادز الله سنك تفقيق إيجي الحمد لله هلين كده بيت أخي رحمة رشتم بي خلابوغو هو عليه السلام أورق سول نكلت سابورا أدبال دا هبا جيتو adab habizi ungunga halak oçunigi to adab habizi harakat baqiya kul barakat ki nikleshana singe habak adinikle awaraga sul asarol gishana hebraj elke sabab kunge alhamdulillah singe hel ahyal chazul barakat hugun nikler odiogi helke sabab kun karachogo Allah siretsbugo Allah sel ahyal chazul gi barakat nikle kamun togegi hezul adab sunizgi Allah nikle tafiqegi singe helda sahado Abin litse hel asarazogi helki kırbaqigi singe heni quluq xabeklogi hel uluq qabazgi alhamdulillah kota kalda harakat ki baqana sordo qoyaq valayç o qaçaq xenxiyaq valayç o ongon av gıyrayalda kiyan zaman xala kanigi hav saat baybi kara an gıyrayat afetita dezebgi hamına alhamdulillah Allah kinazo kırbaq etafik yabegi kinan negira qatlan helal qabaz kara karabada hat igamına hezegi odiya bar kalabu hezdasagi Allah razilhegi Allah singe hidago avaraga sol hürmet khalil konekli haregi singe hezol adab unizenike tafik eklegi alhamdulillah rabbil alamin.
شكايات هبولي وهدي الأمة أدم دور تونيزي عاجز ثانيقي زيارات أخلاقي بطول بوغو روتي زيك أنا عنت أعون بأدب أساسوها إيمن دي الخطا يلدى آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا قصدي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبازدي إلدا خادو دهب شكرها بزين شوارم دالا يثلو بسين الدثلون باهت أدي عنبا معدار سيزين مقصود بوغي لازا جوهر بخيزي داغستا قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجعل بخلال حوزو جمعية كون هبل الكلام كير عاتف الله عين بازشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح الله أصل وكاني أهل سلوك ثل موجال بصور بسنها بني ورغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزول روز رياحين محل داس ثلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرا مقارب ورغت أدب قجم مقريب في طريقة الحقيقة ثراز حكم دخل الله ديوانها بزي دين إسلام شو أصل صنع دخل ملغو إجازة يشكل دخل دبوكيت أقول الله روح زو إميت دور إذنو قوي خصصات أسابي شلا دور خاتيت لن إنشب إجازة يلدي لما قيت لرو عقل بقلاز دوت قابل هوت الفرت جسي في سائر شدت اختيار شوليب أمر دور هجعبو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن أثول طريق سيدي قاسول مقام غوص سول وقر مرشد سول صبر أيوبيد ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات النور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيده وقو سروج الأمة وغزار ليو بدر منير وهو قرن يثول يقيل الدتلب جواب الضغار جاهل عالم ثلب علم الله بسنها باللدي إشكاب الخليب راعوا معنا يزدان قنت الله روح عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواص زقوقا قجل الأستار قتلي وخجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال
جمادات زوجي أنس إكوني إخوات نحل معروق شباز شكايات هبولي وهد الأمة أدم دورتوني زي عاجز ثانيقي زيارات أخلاقي بطول بوغو روتي زيك أنا عنت أعون بأدب أساسوها من دير خطايا الضب آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الضوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا قصدي إسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي إلدا خادو دهب شكرها بزين شوارم دالا يثلو بسين الدثلون باهت أدعنا بمعدار السيزين مقصودهم بقلز جوهر بخيزين داغستان أثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجمع وخلال حضور جمعية كون هبل الكلام كيرن عاطف الله عين بزشواني علم الله دون حق الخزينة خازن فرح الله أسقو كاني أهل سلوك ثل موجال بصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال الرسول بستان الإقليم ورغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل داس ثلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءات المجلس نورت بغراب غاسقمون وقيلنا أحول ركات أمة شؤغلت أدب قراو طه يا سنائم هجم قريب إسو طريقة الحق ثراز حكم دخلت الله ديوانها بزير دين الإسلام الأصل سنرال إرشادات أهل دث ملغو إجازة كل دخ دبكين كي نزدق ثلا روح زؤمين دور إذنو هج شيخ استسا شيطان قودان دثيت أسابي شلا دور خاتيت لن إنشب إجازة يلدي لما قيث لرو عقل بقلاز دوسا قابل هوت الفرث جسي كيسا إرشاد في اختيار شليب أمر دور هجوغو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق صديق رسول مقام غوص صول وقر مرشد صول صبر أيوبين ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات نور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منير وهو قرن يشول هيقيل الدتلب جواب الضغور جاهل عالم ثلب علم بطلا بسنها باللدي إشكبر خليب راعوا معنا يزدان قنت الله روح عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهوئثي
خواسا زقوقا قاچال أستار قاتالي ويكيشوهي منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادة تزوقي أنسكوني إخوات شنيثل معروق شباز شكايات هبولي وهدي الأمتي أدم دور تونيزي عاجز ثانيقي زيارة خاشي بطلولي بوغو روتي زيك أنا عنت أعون بأدب تأساتوها إمن دير خطا يلدب آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو الحمد لله استر الله سي دين الإسلام الداوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا قصدي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي إلدا خادو دهب شكرها بزين شوارم دولا يثلو بسين الدثلون بهت أدي عنب معدار سيزين مقصود بوغيلاز جوهر بخيزي داغستان قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجمع وخلال حضور جمعية كون هب الكلام كير عاتف الله عين بازشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح الله أصل وكاني أهل سلوك ثل موجال بصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال رسول بستان الإقليم ورغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الرمز رياحين محل داس خلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءات مجلس نورة بغراب غاسكم نقلنا أحول ركات أمة شعور غير أدب قراو أهيا سنائي بهجم قريب في طريقة الحقيقة ثراز حكم دخل الله ديوانها بزيك دين إسلام أصل صنرال إرشادات أهل دوث ملغو إجازة كل دخل دبوكين كي نزدق ثلا روح زؤمين دور إذنو قهج شيخ استسا شيطان قودان ديثيت أسابي شلا دور خاتيت للإنشب إجازة يلدي لما قيث لرو عقل بقلاز دو سقاب الهوات الفرث جسي في سائر شدة في اختيار شليب أمر دور هجعبو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق صديق رسول مقام غوث رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبين ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات النور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيده وقو سروج الأمة وغزار ليو بدر منرقه وهو قرن يثول هيقيل الدتلولب جواب الضغور جاهل عالم ثلب علم بطلا
بسنها باللدي إشكال برخوليب راعو معنا يزدان قنت الله روح عقل كامل زين كبريت الأحبار حرقوا بسني خربله إثي خواص زقوقا قاتل أستار قاتل وكجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أنسكوني إخواتوني ثل معروق شباز شكايات هبولي وهدي الأمتي أدم دورتوني زي عاجز ثانيقي زيارة ثلاثين بطول بوغو روتلي زيك أنا عنت أعون بأدب تأساتوها إمن دير خطايا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو الحمد لله استر الله سي دين الإسلام الداوي جلوة دال خالو صلاة سلام أورا قصدي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبد عنب معدن بوكيل جوهر بخيزي داغستا قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجعل بخلال حضور جمعية تكون هب الكلام كبير العاطف الله عين بازشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح الله أسقو وكاني أهل سلوك ثل موجال بصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال رسول بستان الإقليم ورغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل سخلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع قراءة المجلس نور الثغرى غاسم وقيلنا أحول ركات أمة شعور غير تدب قراء أهيا سنائي بهجم قريب في طريقة الحق ثراز حكم دخل الله ديوانها بزير دين الإسلام أصل صنرال إرشادات أهل دخل ملغو إجازة كل دخل دبكين كي نزدق الله روح زلمين دور إذنو قهج شيخ استسا شيطان قودن دفت أسابي شلا دور خاتيك لن إنشب إجازة يلدي إما قيث لرو عقل بقلاز دون سقاب الهوات أنفرت جسي في سائر شدة في اختيار شولي أمر دور هج عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق صديق رسول مقام غوص رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبين ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات نور ندل نقش بادي يزو سيده وقوع سروج الأمة وغزار ليو بدر منير جه وهو قرن يشول هيقيل الدخل جواب الضغار جاهل عالم ثلب علم بطلا
بيسنها باللدي إشكال برخوليب راعو معنا يزدان قنت الله عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهوئثي خواص زقوقا قاتل أستار قاتل وكيشوهي منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أنسكوني إخوات شنث المعروق شباز شكايات هبولي وهدي الأمتي أدم دور تونيزي عاجز ثانيقي زيارات أخلاقي بطلولي بوغو روتي زيك أنا عنت أعون بأدب تأساتوها إمن دير خطا يلدب آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا قصدي إسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي إلدا خادو دهب شكرها بزين شوارم دالا يتلو بسين الدثون بهت أدعنا بمعدار سيزين مقصود بوغيل جوهر بخيزي داغستا قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجعل بخلال حضور جمعية كن هب الكلام كير عاتف الله عين بزشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح الله أسقو كاني أهل سلوك ثل موجال بصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال رسول بستان الإقليم أرغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل داس ثلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع قراءة مجلس نورث بغراب غاسم وقيلنا أحول ركات أمة شعور غير أدب قراو أهيا سنائي بهج مغوريو في طريقة الحقيقة ثراز حكم دخل الله ديوانها بزي دين الإسلام شو أصل صنرال إرشادات أهل دث مروغو إجازة يثقل دخل دبكين كي نزدق ثلا روح زؤمين دور إذنو قهج شيخ أساسا شيطان قودان دخيت أسابي شلا دور خاتيت لن إنشب إجازة يلدي لما قيت لرو عقل بقلاز دو سقاب الهوات أنفرت جسي في سائر شدف اختيار شليب أمر دور هجوبو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن ثول طريق عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. علي أصحاب صلوات عقايل تبي تراب بتون تزن تو خبر بركات لبوكيني بوسي تاروشي ياسي رسول بركات كدا غوغي كيب غوغي كامي جوهي جيب بوغو استا رسول الله سفر رلت صدق كلا سنو خلد بخرا تبغو معجزة بوغو هلتا ببغو معجزة جندير راك الله جاني إيمان شولاتي ياتي سبب سنجي كن بوغو سبب تهبجي كن خانيت راك أزداقي رسول صل بركة شون إيمان صل نور بيجي إيمان إسلام جي بيشون اعتقاد جي شولاشون الله صل حقوقا ترى للسن هارجي حاجات جنسا طبيزي تها يا سيبوت لدا سيرو خروج الغطب زدا أسقو عقايل غدانا الله صل رسول ساسو جندي هابيزي نجا حول الروغيلان أبيلان من شانا منسوخه بغطب زدي يقاتل واقيل سارة قرشانا ستراياته وسيرون شاليها بنه الجانا إسحاجت أوبان خادو تدرس النقيانا نقيقي عقيلي دي قجات الحل برهانا
حبيب سعوقي دا معير بيكي زابونا معارد تادي وخون دي سالم دول دابيتي دخباتاني هقزي لمتلي لنقي آبي راقص منشوقي معارد تادقيون عقايلي تأمانات هتوخ شوزي هابونا ساعة الدمع فصاحة قوقاشانا رسول استي أبيات جندي قوحل بيتانا تدعانا والله سيا إيمان شورب أهلا İnsanlığın gamçazı da son borçlu leveta yalda sa sune yilan reştara ayat ra'ar da sa udun dida janib shim khutun hecin abuna خلها بمعراشول ججاح برطول القمشا جنديراتي لنحنقون عدون معوط عرب معروز دادي بوسي جيب الله سوء أمانات تديكي بوسن إنسان إنكار كنت ولداي تدبنا فيك جوغو جور جولي وطني وجينا إنكارشي الله سونا شوطا نالتيجي بيتي جوغو راحت بطن باتاني باتيلا رودو داهب فرال قنشن خادوسا رسول سوبي خراب شبابي بمعجزات عقايلي تابي تراب هبقي باين هابيزين بتينيقن منفيزي شكا من خطوارو مسلول الدع بالي علي لوات خادو نخطاؤون رقاقو رقال داقو هجوغو هلون خادو باچوني تواراني بيخانا تحين داقو تادشون رسول سي سلامتون أمان هارون هب فقير فصاحة قوقاشانا قطانه باقي للدي بخون كودب خلچنگون رسال كاراچ العادين سعارا بيشانا شبهاب مسكين وداسا بقارا عرب آبون أوارا قصهش ديخون هقا باقي آبونا هقارا تجاوبتون عربي وقاشانا يا رسول الله آبون بتيني بيبي خانا دتاتيكن باهاتون بچون بوسن جيبو كون ديه هب موتع شولب هجيلا عذابنا أبقي قنها لو داسال فايدة بوسي زيدي بطن بوغيلا أبون مراد باين هابونا هنجي ورانياتي سؤال شافي ستلونا شيمون موتع ثولاري بتيلا أبونا أوارق سلسوء ورانية برخانا برسينا بكالم هابون نصوباتشن كاشانا يا الله سو رسول هوشي وقو قليلات بقول ككي بيجوغو لجولي لنبيتانا بترها نسهدتون هزدي بالله بيشاني هرطب دونك يلدا حنقاني لنا أبونا قبيلة ودا غلتا زبهد توراني لان هرحي والتاها يستي طبعا
قوم قرشانا تدي رسول سي وراني يتشرشونا شباب بابا ككبيزي أستو يراعي كوني إسي مطع فيزي إتساقي راعي كوني رعارات لندي شراب تجاب خبر بيتانا سنجيك يسهزدا هرطب كلام هابونا بقول ككبيزيت أدي عربي يسبوسانا إسي مطع في يودا وراني قيري قانا رقا رب مصلحة صوح هزدا هرطب كانا هواراني يودعان عقله هيك نابوني ونقو ككبالاري وشي كشنو دابوك إناداي كشنو دابوك آنيجي وكين شونانيجي شيب وكين شلمون هدينا أبو لاري بشي توبو هادي ينقوريش أحيني تدبوغي أخيرا عقوتي زي إن قاني شقيه جيشون إن قاستاقي بيشولا بيشون بجوبوتلاني بطلون باتاني تالي حكواتون هيجين أربيمون مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خالق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخالق كلهم دائما بأبدية صلاة سلامة الله خلق شوق خيرية ودر حبيب أحمدنا يا ربي برسنا بحبيب صبح بجن روح وإن الله حزداشون صلاة سلام غداشون يا ربي رزقي شنكي حبيب صل شفاعات أمني جر مجلس الغداد دندي شار الشينازي تيجي عمها بالله حبيب صل بركات أحمد الأمة رسول الله وطلع شينازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها بالبدر
رجعدين شلوتال دندتن عذر جزين عرتيزي عني شرقو حبيب رخصن تلدزين حلقاها بجماعات بتصدمني تلدا بجنت عدي شرابين شافعها ورب سردم سماوية بأرضية بطول قومي مخلوقات طه المولد بركون قدوها بول بسردم دنيا العالم كن غراب هداية نرجون هذه الأمم نيشي صيغتها ورب سردم أول الدوي جرى آخر الدواء قرى دين المسخ هرولي رسول بيت عرب سردم إسلامي ببيرقا المالك دابز الكيراز كعباك دنيا الأصول بكون زداج عرب سردم جوحار الخنزة بازو تاخل عذر رجارب رحمة سلطو باسول زاد الجاخار بسردم نسو نسو سنزرك إرهاسات إبليس سمعي بكون تنجي جدا دهارون دنيا للدار عرب معير قصور بسردون معر القيم شباتات ألقو جماداتاتsa جوها ويدل روخ الشون شكرها بورب سردون شيوا بسر من سجندر حالا يلن أبو مالي بچون راكال چوچو لبسردو رسول سيارال صلاة سلام الصالون صيغة هلرقيت إيزي تاسا بيشو لبسردو بيشون قو بترهاناس خيرا هارورا زوشان خير البرية هاود دوغتي بوصار بسردو صلاة جنگ بيتيان تادعانو اللهس تلدي من شارو باشرها ورب سردو باشار زل إنسوتا واسيتا جوها ورو واسائتا زل أصلو آمنها ورب سردو هادينا وحبيبه حاقوا مصطفى اسم أمة نشروقو رس الله سيبوغو آخر زمان أبوغو زاعي فلنشغوروغو رحمن صديق البوغو شفاعة حاجته آخر زمان أبوغو زاعي فلنشغوروغو رحمن صديق البوغو شفاعة حاجته مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير للخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير للخلق كلهم اللهم صل وسلم.
فاطمة صنو خلدا أنت دال الله رزيل يا علي هلوك شواني لا شبدو يبوت قليلان هلدا هي قبق أنا هل رومان بوت لمبوجين جواب علي يتلونا علي قرمان بوسي زي شايكا بيكبوك إنشو شبدا يهبيلاي أبون أرغلي تلت إرخنا تأديجي وقخون علي بازار الدي قوقنا قرزل تسودير هم جيت شون رومان هلوك بوسنا رومان جي بوسن علي رقوت أدو السنغو قوات بطلت عدور خون خيرو مريز واتهنا عليه سوقي أنا ساعات الأسكوت أنا انترسو حلت إخون هيقا بقي هبونا هلخا هب حلال دا هنيوري خون وغويان خيرو چي علي دي خون راك چوچون غرغدنا دودا أنيشان كراب شيبو غويان هيقي دال هس رومان بوتلون بوغين دان دي جواب هبونا هنجيجي علي أصحاب أرغلي تلريخنا رومان هسي تلونني فاطمة محروم تلولي فاطمة هي أبتاني أسي شزي قن هجئب الله أورا قستي خليف لغي دير كولي بين خدو علي أرغنا رومان كحي قوت أنا باشتب هسي يجيتلون قبو طابون رقوي أنا أما باشتب رومان عليتسا هسي تليقون رسول الله سو فاطمة هب ساعة السخلنا صاحب ترومان عجي فاطمة هج إثلو هلدسات أقنا موسكو علي رقوي الشنا فاشمانغو علي بيخون شبدو يين هيقنا هستداندگی خون کارنده جنس قنا دوت زدو انترسه باشه دب رومان خورگو دیر دولده بوک عرب خول نقخ بوسنین ابون رومان گو شچ اونیگی هلداس خولگی بوسون سخلو زهرگیاتی دل علی گیت اقو خنا خدو نتصيدك يقوت اون علي ديت ادي وق خنا قالت وجو شو أبون خطاب جن صحابنا قالت وجو دون وجين سلمان دانديك أحنا دي ينوتسا راهيان خدوب أدي جبانا تاد كرباتسكي بارا حوت هستا كدوب بوك أنا هفلت سبيت أرابان عليتسا سؤالتنا سلمان الفارسياس الله سورا قتلان رسول سوقباجون دوي بيت أنين أبونا تنجي علي أصحاباس توت ألدا شون خال هبون تأسا كربتسكي بوسون جاني والله هلدا جانب عليتسا إيش كرومان باتهنا أنتسكو هيج إبكيني لان محصروجيك أثاني لا سلمان دادي ويخانا دودا ثانين أبونا ثروسا قد إباقون توت ألدا رومان ثونا صوتك في حبورة سي داندي أتسكو تقوليلان الله هس أبور الدا رومانال رشتنا
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلقك. خيري يوم مختار استخفل الأنتي جوادل عائشة الرقور أصحاب زابي أحانا أصحاب زاب قبلهن باد السنة معود شاخون خوش قلدي شوهنش أب إكرام هب كشانا بچست سنحين قايا واسيات الهارنا ورت آعتها بيان أمرنا يوهبنا هنجد وتاتي زهبت إرهان استيني الجنال دي قوقيني قشن بوغين أبونا زهراء يا شرب واتسعل عالي تسادن جيشوري فضل أسامتي تسالمت إيلان أبونا شورون خدوب مصر باهدير شرب فرتلسل يا شوني يا مني يا بخلعة بيان أبونا بيشون تبدي دكك ملاك زابت سبلب تنجي ملاك زابي بويا لهارون رجينا ملاك زبازدت سوه جبرائيل قن ميكائيل إسرافيل إزرائيل سبل بلان أبونا تنجي قوقا بهارون ديدت أدقيت لهن نجت ساقو بايلان وسيات جيهبونا محمد وتأثول وتأتون جيد دا شادل ركبكن هرتل هارون أصحاب زبه عدانا حق الداتون بيت أراوت أهمون وتأتيدل بيت أرابن خمسول وشيوهن جيان أحدانا ديرت أراب برجال تاعون الله استيون السول ديت سانوجت أوريت إيزيك إيقو موعزتانا كاشال بوعزا قرآن كاشال بوعزا خل هبكي يبقو وعزا خل علن نوجوي أبونا شبنيجي إشكال كانه قرآن على دبله رك الريتسا شناني خلق سيان أبونا أنتي لا سبقو ياش آدم لتدخوادون انتراوزون محمد بحلال دهوكانا سفرسل الأخيرة بإتني قويالداتها تادي انتي جيتسيكون مشغولة وسنسوهانا هرات برتسينا وبيلال روحالي لكاكي أحون رسول السل قلتاچون سلامتون غرغدانا هاي بيچاسل أورغ الله السل وطلو
كاكل عجشون بوغيلا أدا بلدك أثانا حبيب السول برزول نور زهر أولا ثقاتنا انتيتسيك اندير من مشغول بوغين أبونا زهر إتسه أبو رب بلالي دبي چيچو نقگي ويتلون بلال مجگي تل ديوتلانا روهل بانتون خادو سحكي أبي زكي بلال سب سورة تلدا سلام تلونغر غدانا سلام رعون رسول سبيل لجاني وأحان أبونا جقادون مشغول بوغين انتيجيت سيكون بوغين شرخصل الحل سيك هيج إن هدين ماشتون ويتانا سينجي بلال وقنا حبيب أسكوسا بيت إرالدا كرغيلتون چحل هرطل هارون هيدي دشوار بالا ويديرك القواريتي هنجمغ بكاني لن مجگي تل تلوهانا أحمد إتسه أبو قه إمام ليها بأبون أبو بكر دخون بلال إتسه أبونا جندير قومي حماراتلو محمد ويخيج اتلول هارت هابون عقلون أبو بكر كانا مجگي تل دبوك عرب إسلام اتلول جماعت أبو بكر قن صادق هرائبا چون عدانا عدم ظلم علقي مختر استراعيدل هبزي قراشي بيلن زهر إيده قانا منكك بازه چوغه مجگي تل دعو دولل جماعت بوغين أبون زهر إتسهبتنا سنگي رسول الله اسعالي فضل أحون قياست قوتا دي چون مجگي تل ده وقانا هزي إمام لهابون روحالي لكاكبان خدوب همير خلق الدبوسون خطاب هابون كالتانا أي خيري يا بجماعة جقدون أنوغين نجي قوتك إلى رقبارد جو أبونا هبدير أخيرة تسلط سبق بوغين جقدت سادوني الطلب بوغين أبونا بيشاست سنة تقحين قن حيلون طاعتها بيان سيال دا سنة سونيان تقوسية هبونا سيكب وعزاقي هبون هدين جماعة جيتن انتو تسحلها بيد الحبيب رقوت لنا سنگي رحمن الله اس إسرائيل ملايكستا دير حبيب أحمد قيان أمرو هبونا عربية سل عدب برسينا بسورة الدا أدب لدا إسرائيل أحمد الكالتشوانا إذنو تلوني تادي انقر حلها بنروح بوسي تلچوناني انچوغو نقوساين أبونا بيچسل سلام تيافري صلاة تلول معدن دون جاني وتلوهينه إذنو بوغش أبونا رسول الله چرخلده مشغول اولتون وگیلن إسرائيل سجاب بفتیماتی تسلونا كيتول تبتول سلامتون ملكون من كاتنا قلت اوگه وشيو ابون اوارغ سهقانا ويدير خيري يو امن تو عربي يوغو جاني وتلوهين بوتلون كيتول تبتول احدنا حبيب زحمة وگیلن كي عندنا أحدانيجي نقيقوي تلونا رو تصديقي وهلهانا هودي قبله دلبدي سنتر بوسانا شرخل تنبوكانا لوك بيجي سورودانا هايدي ركعت الحسرة حسن حسن الإبل هو تجويش دير ياسن رسول الله كتانا خبل عن تيزارو لو رقزل چون تيزارو لو سيمال بستلهارو لو هب إسرائيل أبونا خيري أي زهرائيه امن خن يقين فيدال هنجمغ بكاني لن كشقارث عدانا
أنبياء ذو الخاتم وحي رشتر وسيد منجي أرب واتاني هنجد غارم ثانا فاطمة القريش حبيب استبخيدل ورعود جيلا أوارقس أبونا ديرو قاتل تotسيه مندي قياتينيلان خيري زهرا إيدا أوارقس بتانا تنجي إزرائيل سه أحمد إذ أدبل سلامتلون رسول استيتلوهانا وكي زيش واجراو روح بسي زيش وراو شبهد الخبر أبونا أورقس أبونا تادعانا والله سديد أمرها أبونا إذ نطلوني روح بسي دقي أيان ويتانا دوتسا إذ نطلوناني أمرتو بزابلا أما إذ نطلعوني تدوسنا قينا سنجي رسول الله سيجد إسرائيل استا دلوتلو له جبرائيل كيوتارا وانهقانا ملايكا زلبويات ساجين دازي قرابلو زوبال زداتاني لنا إسرائيل سابونا هبسعة جبرائيل حبيب سوق واجون أحمد البيت الالدي أسكو عدو كانا زمن عاقرة بوك إن لاج بشدو دايلا جبريل استبالاهن رسول الله كثانا زوبال زل ملايكا ساجي قرابولاغو كواتون كاني لانجا وجبرائيل سابونا بيت إرهانا استا أسكب دي بوغبر خل شيبان جبريل الأمين استا أورق سهقانا أنت بغوغي زباطل الكينا لغوغي رهبي دور روحت أدش وللدي الله جل رهانا زبالا ظلم سودل سندو يرتل برتين دروحات لقبالا هنا حدروجن بتانا زبطور الملك زابه برتين قوم قلهارون دوي إكرم هبيزي قجنتنين أبونا تنجي حبيب الله الحمد لله أبون دير مراده بقوري لنكي أبي زهقانا قيام السبق يلده محشر لدقوت إيدال دير أمة بوكون بكتب تيلان أبونا جبرائيل سأبونا رخل دوي محمد حق تعالى الله سدوي قوتي هبونا سوى من قرندن أمة الجنة لدين چوغو نقيد الأمة زي الجن حرم هبونا تنجي حبيب الله سنجي وثقتاني لان الحمد لله أبون بچسر تهبونا أمة البشرة جبرائيل أسبتين دال هنجع أغر تيلان روح بوس إذن طلونا خيري بروح بوسي زه ملك المنشوه دل خليل تعطي شيبي لنا جبريل استا أبونا حبيب استهرك قرحنا جبريل اسمه غرخنا هنجد قباله زير خونشان أبونا خليل تار له قول وهد المنجوك أجو در هرما دباله زحمتان أبونا كرند روح بخند الهورجي كاكاليلان وسيتها بلاغو جندير كلام قطانا قلبا غارو لبيكون قلال داعين تامدال أمتي لن أخير بكالم كان عزيز بروح أناقه أمتي لن أحرو حبيب است صلوات عمر بتئت أثولا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب بك خير خلق كلهم دائما أبدي بصلاة سلام الله خلق الغفير ودر حبيب أحمد دي
أورغس صلى الله عليه وسلم مدينة الهجرة بي مدينة الأنصار رسول لقيل هيدال قريش زول كفر الكتاك الدحين قنا حبيب رسول رسالة سبت أولا بخيدال بخي قصرب أهلو أرغلك لت إرخنا أفسالجي خزراجالجي محمد جونجي تصلون صدق نوجون راغز حدور خليل رجلان غرق أجر حد خرال قريش زول أشرفال إبليس أحبيدال أدقي هلاكنا هزوزول محل برهن حخيز زحمة حبيب است شكاية أصحاب زبزهبونا هزي هجرة هبزي إذن رسول اسقنا يسرب الدخون إني خيك وجلان أبونا الله سول رسول إذن جدني هبيدال هجرة هبون قوق إذي قوق أبي حدور كنا حبيب سول إشارة يسرب الدبوك إندال ريس بوغيو شينوچياس سفر هني بوخنا سرديك راقهم باخگوگو إني كوليل روك أنا باكاياكل كافوراز كولكول هبولي بوكون أبو بكر گون علي أورق گون خود أنا خود أنشينال دهتا كون مدينة يلدي أنا أما عمر أصحابس هجرها بون أنيخول هلدون أنيوغين رقاي إلان أحنا إبل جندر عودي زي خيمالغي بستال خيزي چوجوغي قرول خيزي بوك أنيان أبونا إيمانك وعون صوراو خانيجي أرغل هجئو خطاب العمرية مبارز كيسا شوليو كالكال دوسي هبيزي داندي كوهينيكاني دوسول خالچن خالاري چيوك إنيكيلاريش كينال گوم مهاجرال مدينة الدشونا مشركين از دهور أو حبيب الله خود أنا الله سول رقا كان إذنو جندي شوزعان أبو بكر علي گون مكايل دوك أنا مهاجر از دخل ربي كينازو گوشنا شباب قبيلة تخول تصو فتاقي ويشون شوا سوقي كدوبي خالچن قيلا بقلين أبونا خالچابات صدق گو تسويس عدين كينازگو حبيب استك قبيلين قاك إزامون بيتسانا سنگي قبائل زوك بيدول تشمان كي بيخون ريتس البوسي دي تشمان وك إنارين أبونا ناجدال دسا شيخ سول صفات كين سورات هلدا تشمان ملعون إبليس كي بوك أنا هزدا هرقوب هيك أبو جهل وحشي بعقل يخليك ودي قيمت كي كون هيدين خيك إن أبونا خيك ألشا عزي مكرو كوش هز عمر أرغلا الله حسبت شيء أني رعال دي بقونرو رعال دي بقخربي نقبت أنكولارو بيت إرهان السول رقاك استدراج خنباتولا جبريل ملائك واجعون حبيب استبيت سنة حلا مكرو قريش از أرغم بگين أبونا قصيد أرغو بسهدا علي بيگي زويان عقلو كون جبرائيل اسمخيق ويگي هبونا هجرا يخي الله اس إذنو جنديك أنا أبو بكر قيون قجعيلان أبونا قصي قد إراقين حدور كيان مخنا حيدر علي قن صداق جيوغيرو قوسنا قريش زو أحمق از قصي روق سيرون كنا رسول الله جاج أغو تلارين جرق روك أنا جندر قو بسهن الدا علي راحت هون حبيب الله محمد قد إيخون وقنا قد أراب رقبي بسون يا سنجيت ألولغو رسول اسكافور از دي كور كواعند أدشونا شانشا كواراب كينيجي كينالغو كيجون كانا كيجرخول هلغيتون حبيب جناقي أنا أبو بكر قن صدق ساورال دخون قوقنا ساورو يخول نقودا حبغو سردو قوبانا رسول سول بوسادا ملايك سبز اونراو علي أصحاب گيخون سردو ازگروهانا رادال هزدك هلاريو سوعدان أسقشنا شيب نوجدسا هابوليب هاني بيلان هيقنا هز محمد قد إيوه وجه نكو قرالهن شون روغيلان هسي سوعق وجاوقنا نوج مراد al deşoçin anişal git orayçin nojor şivo çiyasul botro derak qibanin qijarakul noj gitun dovgi hanisa anin haziye dov rajulas hasil bayan habuna hasbi tsunev shib abun shivas koyralik raqidal kinazulgu bot rozda raqul asarbatana rikha khichun kuhana nechun udur qulana ali busadavatun tatuhun naqrusana khaliq asul qudratak qadirasu hikmatak حبيب سير سردويا أدرك براشينال بادرك القويات ساغور كاتشي كاميج أغو كينالغو أصحاب زباز عاتشي عدين غورنا رسول الله والله أحمق قريشياز قبيخون مكايل دا راكيج الباك التجو بورخاكو دي راخانا عدور كابيس سيرنا ساورال دي خون عرب سو خلق الدا خدور كانا سوساد أحبانا أحد خدور راقنا
حبيب جان واج أرسي ياجي خون واج أرسي نسكو وراني يخو سيغت بوغيلان أبون أبو جهل مالعون جيت أغوش بحنك أشانا أحد بقرة قوقا غارو سورال دشانا شيمني جيشي هج إلان هني سنة قروسنا نيس نسيريشاك بوسين خون مكات سخانال هارون هم نقويا خوك ألت أو باتسون هزدباتنا هادينال سبابالجي بهانا ديت أمون أهاتوش باباز دستان بيت إرهانس تسونانا هرقب هرداو هج أغو بيراز دستيري روغيل رسول جن أبو بكر هزداري خيزيك وجو جندير غو روح حالدسان أوارك خيرا خراو أبو بكر غارك خو جيوغو تسبك خو هنا جاني رات هراو كارت أل جارتال روعون رات هنا جارتال جيت أدريت أرال بارتال بيقخون هارونا هيدين كارت أجراخ شون صحونا خود أنا تينجي هخلق أجي حد أكون عدوج أنا حبيب جندير كارجيني بيت أرجي خون قيجنا بروخخ أبو بكريل إغيال ده حنج أنا حبيب السوق أركادي معو جندير تينك أنا تورك ورج حبيب الشيب كاربان هيق أنا بروخخ حنج أنيلان أبو بكر أخنا أحمد صحات صوتون أنتي جندير أعنا سرديك أبو بكريل عبد الله قريش زول قد كرب خبر بوسون هزوق واجنا أن هدينغو سين كون عذاب قرا عرب ترابون قصيتو خب عجلدا أسماء جخوادولا أن أبو بكر الغلام عامر بن فاهرات هيوغي ساورو يلدخون عيقباتشون أنا أن عيدو بناقباتشون عبد الله كن أسمائيل حد أزول خلق خزابون هسون مراد بوك أنا بخيق أسرب أهلون نقدوك الشيدال شيب هابيلك هيج أغو أبو بكر حنق أنا الله صدقو جيخول نكي أرغل شيب أبون أورغس أبيدال إسول رك فرخ خنا خالقو سردو سوركول نقويخو روحنا فهيرة الوس عامر ورانا بيقون شونا ورانا بيجي راجون هب قياك واج أبون هسيه هبون تراب قد إقايبوك أنا قاسي إتني سردو يك سورا دسن راقنا راختال راعال دي خنقان توخب نخص أنا نوخ مكيزة دليل جيت صدق واتشون وك أنا چانجي زحمك يالدا حبيب اسمك كتنا إنسول رسولك جيتون رسول قطع أونيكول تولغو معرولجين شوبال شوشان إنج الكينال داي كينابغو علامك رحمت خون جيويت أراو جناز معو هبونا هستخدر اللهون هفهشمان بحلال دا حبيب الله أنغو معبد أبو لي عدانا خلقرشت أنا رسول اس بيچون بوسي رخان هيچش أبونا هكول كر بالي باق أرخشيم نيجي جوبات هيچو جيب حلق أب يح خراب لما قال دي برشونا بيچ إذا بهيلشان أورغس أبونا بيچ إذا بهيلا هلدرخ هيچو أبون إذنكون حبيب استي معبد أخنا حبيب استدعاء هبون غارو كر باقنا بيچون باقخونا ربراخ لما قال دي باچ أنا كينات ساقو هق أنا وقرا چي خود إجعو قوم الليقو بركات أهيا سورشت أنا هلدسا خدوب لما ردال قاسك هيداقو قاموش حدين بيج علب راح حميرا كوهانا رسول هبوكم واجون بركات رشت أرقو روخ خليلا بايرام خون أهل يفهبونا هنجي تسوغي روايات رسول الله معجزات نكيغو بركات هكي هبغي رخصون بخيزين فانصب إلى ذاته ما شئت من شرف وانصب إلى قدره ما شئت من عزم معبد البقأ خلقنوغ وعجلدا علامة الخرياس كاكيشوري هبونا كورال چورون خدوسا جنديرك الخولارا بخين چودرو دات سببوغيب زازيل غوت اقيتونا كليجون سردو روحانا ردالت ادراق خانا رسول معجزات قومك زهير خانا زازبوك عرباك الله قدية غطباتنا تماشاكون عدم الريخة خوچون كوهانا ورساكول اوهيلاب قير عن براكول اقماح هزتال تاتوت تعمبوغيب تادبارا فيقبوك انا راق ارتسا كواناني قوتاكعي هبولب قچارازي ابوني خلباك الدگي چولب اون ترتسا كواناني تيباكولباك الكولب اماخ كواني حيواناك حساب خون راك تسيقونب بركاتاكول غويت إلان أهاليك تسرگيكون أهلول بواديازي دولكون هبوك أنا ها بركات رحمتكون روخ خالي داروك أغو رادالال دي تسوقوياك غويت ساسال دباتيچو تامخ عسينكم بوغو عدوبغون پيق بوغو بيخارستا قوسونيب قاعدة كوهم بوغو كو هرب شيب داي أبون عدم الحيران كنا حبيب الله نقلكم كرب عزرباتنا
Rahmatakul avarag akhiratalde indal barkatakul gotode gayakhi khana khibergosun zamana çogo halalda ana çoqoya kradalalde adzaz bijumbatana bertsinkhigit assa on adbuk arafiqgigon gorqok arab surat ki hekul khut umbaticho hanjege adamazol rahat khoy khuhana khuha taraf shivdayans ekhri khaldaruk ana Xavarijazul khoyshav ibnu muljimil wasas Abu Talib al-Ali anilan khabar shana shahid khun rasulasul warisul ilmi kharav ala khaldabuk arab gotul halada shana Habibasul watsalas al arab dunyal tedal çe'er barab alamat Hildasan zahir khana Hildasan khadub gotul obangon nursun ana tamaxtun bat ayavjot ad balare khuhana tamaxul quwat ki fiqil adabuk ana Fiqak adina fayda adamazigi quna zazil unanigi goit barakat kun khut ana tadbijuli fiqil bak amakhak kumbuk ana khadub qogos honakul zamana horqab indal heb goit akul roxtokhan batsada bibakhana bibak idal goit akult amakh gurgurun ana tobango bertsinhi un qaraq hadin kohana adamazda hekulgi tsu hikmat buk ilkhana karbila alda husen anu gilan ra'ana Arkala bir akwana gurarat anak gana tok abgoyt sebekej o soyda sambaqwana batulil berzo kanki akhirat aldi indal barkatrak aldasan in hem khashni tatana hab halalda kholago khulafa algit aun khanza bi zahir kharav zamana baybi khana zalamata zul adlu shar alda sambaqana Shafi'asul nuh kurab ahaligi kamicho awaragas bitsuqi ummat ki bikbikana Allah astorit aral haq am nuhtegi kana Habur garav shin adin din islam ki kuhana dunyalakul abna al ek kordegi rosana Rasulasul ahlul bayt ashabal tabi'inal tafiq ege Allah as ez kuram nuhtunize Ezul haqiqat karal arifuna zubarkat ummat al da'am habe alam bijaraw khaliq Hanjinik adrussinin nikirgo muradaldi madinaldi bukharav safarakul kharbidi ma'badil ruqob rekhsarav chegi habun heldasa khadut ahal karav shinabitsine Heni sajal unago ahmadi gharayakhe gorq cholareb churek un suraqat agarkhana Rasulasul nafsalda Abu Bakar hinqana Allah nikfunugilan sabru habibas quna Habibullah çaçogot adusine qasteçev suraqatil vaçingi tsaqçu harabuk ana hevç arası Qurayşaz qezi qoti haburab nusab govaranigi asna qixumbuk ana baqara huri adin bihila gurish abun qalalgi hiqulago suraqat asqushona awaragas harana jawab Allah asquna jivrek arab chuyakul boxtul raquki qana qaq arab raq dajanib Saluk adin çok aydal çara kharav suraqat hel hedize kohana habibasti hardana khosar have abuna hesul mut'ihi bikhund ahal rahmat ikana rak akhchu bichantana suraqat khosar khana khadusangi awarag tilarilan kohana hanjigi dovgo halak churak akjanib khuna jigi suraqat helun habib jinda gurhana Habibas kur hel habun suraqat dandi waqhun rak alda chukhuizabun chans ogo takrar khana taubo habun suraqat akhiralda khant ana ahmad al haqiqat khan iman al diwaj ana waj arago nuqtasan suraqat adusana rasulullah tsunize qarab jigar habuna jinda dandi karalgi naqrusine haruna hanisan hev unhej in khabar hezi bitsana suraqat adusana aha nuqte khohana Buraydat bin Husayb Habib astadan ana Habib arası qolem nusko varani yalda rekel khul anishalda dandik hunuk ana Xalqoyalda ans ochi qamma khul sadaqi qan sevekhu haravhesta Habibullah akhana nasab tukhum tskhana munshiv abun hiqana ibn Husayb Buraydat hugin jawab habuna Hesul jawab aldasan avarag tsaq okhana rokhil nikhi bugilan sidiq asti abuna islam aldi waj ana buraydat hinikana aql berhun jahlo qun da'wat qabul habuna hal maqsi gijiv gogi aljan adin kuhana islam aldi girajun ashab zabiraqana Allah su rahmat sob tsad fund ade shokhana ahagun hijra habun madina aldi ana madina aldi khun Madian aldi khun araw Musa awarag adin Ahmad Quba aldi shun tushbaba kawarch ana
რაბიულ ავალაშულ ანწილა კი აბილებ იტნიყოჰებუკ ანინ ცორივაят ბაჭანა რასულას ვადა იალ ტადრუსინე ჰარიზე ალი მაქალ და გო ვაკილ ხუნთუნუკ ანა საბაბილებ ყოյალდი ვადა იალ გირიკონ ზუაფა ალგუნ სადაყ ჰევგიტ ადე უნტანა თაყვაილდა ყუჭ ამონ მასჯიდულ ყუბაბანა ისლამიაბ თარიხი ჰელდასამბაი ბიხანა ჰენი რარალ ყოյალგი ხილაფალდარიცანა ცოյაზ ანწილამიკო ყობანილან აბუნა ავარაკ რუზმან ყოյახ რადალ ყუბა ალდასან მადინალდი უნაგო რუზმან ნუხაგობანა ბანუ სალიმალ ჭარაბ რანუნა ან წარბუგე ყუბა გინ მადინალდა ჰორყობა ყებუკანა هلدشوزي عن رزمان حبيب اسبان بوك انجو تقصبسب جمعات خن جندي هبوك انا نسكو جماعة تشيكون جند سهب جيت وبنا نور الابصار ابو رب اخخ هبجي بيتسنا هبت تقصبسب رزمان رسول الله قبا الدا بارابين ابي زيجي امكان هيج ابجوغورو انت الى انقو يخوني قولوك ايغو قبا الدا بان خادوب رزمان قبا چنيخو Савго қогореб қуба алда Расулас бач эбилан абуни розман қошоларехол рануна алда розман банбук инебихиги хабриваят босани данди кунгут ихечо кина сабатаниги ник инкарчаи горо инкар алдасан хинқун рехсезе кана хилаф маккаялда вук аго хабибас розман байчо розман бази хиси рес қурайшаз кечехол رسول ادش شيخ عاشق قلب الصربي خلق قيقت اد الله انتظار گنرك انا استاس خلق قطن رقزب خروسنا رسول سوق قافله اگر خلبك انا بور خطب گحتوا خون خلحبن ولا هراو يهودي يستريخ ماغوش عدن احتنا اوصل هذا قافله نجر رخل بگم ابونا أورق مدشت إن بوك أنا تقول زوجو حالت أنون حبيب هزدك أخنا رق باش دب جواب أن كينال غرازيل هنا وران يلدي أمرو الله سبو مجين أمرو هبورا خبي إن بيتشي أبونا أحمد جت أدرك أقه وران يتسبي أنا مسجد بازي سباق أخ نكالدش أن خلقنا هني سات أدي بقون وران يتسبي أنا أبو أيوب الباق أخ دوغو حلق دوغو خلقي هبونا هنجي جت أدي بقون ورانيت أدبوسنا تقص بيجي وجه عرب بق على قرار خنا رق خلدي بالله وراني أودنا دير منزل هب بوجلان رسول غرق إرشت أنا مسجد بايزي هب بق al جنسات ألب هبونا هبات خم قولي بقون تأهي قبول خيجهم زرارة الواسسول ألب على غرق رجل رق أخل بيت إرهابيك إيجو يتيم بق أنا إيجو يتيماسي أنسكو دينار مالجيكون مسجد أخي كوج خزي حبيباس باي بخرب زمانات صوري ويات خالهبون ربيع الأول أخول أخير الدبوك أنا كي أبيلب سونخول سفر موت أخت أمنا إسعافو راغبين أخ هدين بيان هبونا بنا أخوك أورق جيوغو جيع خالخنا أصحاب زبادة صداق كماج أتشون حلط أنا حلط أبخبات سكير فيش صوت كمبوسو لخول صداق إك غوروني عماري سبوسي جو عمارة هلدت صداق مسجد خلرك كندا سودات كن عائشتي إيجو حجرة بنا حجرة بمسجد خل بنا تمام خزعان أبو أيوب الباق حبيب هبونا رسول مدينة يلد الشرب أبوني شهر الد الشباب جو نور أخوان غزبونا غلمان الجن جوارز حبيبت سن أحلل حسرات الشعر بزول باقناز قح شبالصنا شرخو جن أرخو رحمة صدق واجونيو چاگو يلگين خارزي جندير بركات عمو علم الداجي وق خليق أستاد هبراو وقن بيت إذن صلاة خيرية وحبيب استي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدي بصلاة السلام خي الله خلق أخوغو خيرية دور حبيب أحمد دا أمين الله يا الله أمين الله يا الله أمين الله يا الله قبول حبيب
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. مناها العميرة وعباداتها تديرت لبوك وصبيش صلاة دخي زيارتك وجوني وقيل وسيلة رشدادي يا حبيب الله. حرام الدبوك بعشق وصنشقور سفر بخشان دور مدينة دير أدب تيالدات أساقي الدهون هاوي حبيب دوقي فقير ومسكين شقودون الأرض درهم يربكون هداية ثون خقران شجير كلكن خلفاء أسكو سانيقي اسمت خديس قنر بمشير الله خان عمر عالخدا أرى علم صال لثل نقطة خطرا دور وارث زباس الأمر طبالي تهاجر حلها بحشرات دا حساد زجر زكت خربك رحمن صد أحي صحابي لا مزدقي داقي تساقي سهون طريتي ينحي يا حبيب الله دور شفاعة ديك ثنرا شرال شروق ريتوك يا رسول الله رحمة وتار خلقات الله دي حويت نقعك الله دور إرسل دور محرم بخيد الرسول ناريل رخايا البرازنا دساشي بلي دور موسى يالدانك بثدا خيفنا شاف الله ربشر خلافي دشيب رسات أدحت ثورة محرمات ثورات أسكيني شجوغو مخون طولكود مجاني وقدر ومدينة يسو أدبها بزيقي خنر قوحجو أجانات أخذ كالبازي شدال شكروها بزيقي ثقوباتي جو زي عقلو بقيلز فايدة بوصلي مسجد النبوي مهمل قوتنا مغرب مشرق دي شرب دور فايز شلار بركاتي قطيع الريح عشقني كسق غرب دور باقول النور بصيرة خخاية بكل بهجو بكيت لورقو الله بوليب خسارة بأهله يخشي السوق حسرة كن شراسي شويزابي الله اسول روزة بيكون معود إني كرال عيون زدر تساؤل قيقي تدي خاريات في سفر بوكيني سبب القلي قن مرادة بقي قرآن حادث بسن بجرال شقو الجنات الرخل بسرا أبو بكر صديق عمر الفاروق سلام نوجد لورال نشكو شنطوغي نجر بركة الديك وسقها بوليل الفقير نجر حلق بشاس الرسول شنرغي نرقوه حبيدار يا حرارب أحبي يا صاحب الغار مطلب شنات القدس قنرقل نتقاتل رخيص مهدي بشايا يا مزهير الإسلام فتيح البلدان دوساقي بياحي أوارا قستي أسازرق أصحاب جني وقراب جنات البقيع صفتها برا رسول الله رقات الله
خلقه شان رقم قدر سكنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما وأبديا سلامت الله خلق خيريا نور حبيب أحمدنا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببتلها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبان مولده عن طيب عصوره يا طيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبار حامدة الأنفاس من أسف عليه والنهر سائل العين من سدمه وبات إيوان كسرى ووادع كأصحاب كسرى غير ملتئم عين من سدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وساء ساوة أن غضت بحيراتها ورد واردها بالغيظ حين ضمه كأن بالنار ما بالماء من المنار من ضرب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي آله وصحبه وسلم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرات سطرا لما كتبت فروعها من بديع
مثل الغمامة أن سار سائرة تقيه حر وطيس للأجير حميد وما حوى الغر من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عميد فصدق في الغر والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظنوا الحمام وظنوا العنكبوت على خير البرية لم تسن ولم تحمي وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن علم من الأطم مسامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي ولا التمست غنى الدرين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلون في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد يا الله دنيا العالم الخان مخلوقات سيد رسول شوني جيت لورال صلاة سلام دائما آخرة من طريقة صفات حبيزت جونيجي هدية بوكيني كتازين تهويتسون هرور المنهزي كفرات بوكيني بيتسينين دهب خبر خلها بودي راعي لو حبيب كلامه إنه حبيب كي نبقو على مشهود عقل طوق المصطفى طلق مخلوقات الدين دور شرع الشيها براب هدايات من وخيات رهولي دود إنكارها براب كفر يادا خطرا خيوال دور كشتا رسول إسلام قابوها بيجر قرآن أتلو آيات أحمد وكين بسني رسا بيزي حقيات محمد سرترا
رحمن سومك شد جوبا شتيجو شفاعة ذو منبع منقرس خسيجو خليل الله منوكين دلائل بتسنير درسنا تتصنر سيلدا سترخلي صلت بيتون بترهن منقرس كتاجو ميراجات الأسرار منقرس حقيجو حور القول مالك ثبت دور قريب أحيجو أنبياء ذو زمرة دور نورات بسنترا ريتون ترى الحديثات حفظا كامل ترى كرن داهر تنرى مقام الضير خرى قدسية خبرت خلفاء تكترى رقم مجتهد زبي إزدثون بشترى اللهم بالعترى علمتهم حكرى عملها بك ودرى رحمة تذكرى طلق مخلوقة منهون روح الشرى شبر جوبي جينتي سبقت وترى معجزات العمرة علامات زهيرة زورة نورك وانغرى منقري رسول هجر سدرة الدش زعان يقظة الدقي وشور رحمنا صبو فيقي هبي جدوي قراني جاقو خالق وكل مقام دوي قرب شجر شفاعة رتلزي قاسمون قرب فجر رسول ذو ختم كون أخيرا دشانيقي أزال دزربي درنا وبخم كرا بشر ذو إملتون آدم ويجانانيقي جوهرات نور الدي دور قرب اسمه تجيو يوسف آوار قاسي برسين تيتلونانيقي برسين أشينا نور دودا سنزاهر خرا سليمان المكالدا كشرباتا نيجي زبارات ذو خنسي خالق استو خطلورا خوارق عادة عدم عاجز سرا علم كامل في يودا كشيزا بمكورا إن القوم من زبي منكم يتم تدا كلام الله القديم إرسالنا خترا الله سقط شن قدر ديكم خدو ولد الأمة خلفاء رترا خلق الشيخ مرشد كي شتلدا شكرني تدبوغوت هالواريس ترستا تلار ابن أخمت زيت للحاجة كل ثلو حمد جريس فالله سي أولياء رتدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلامة الله أوقاتك خيريا دور حبيب أحمدنا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
طريقة من أولياء ذو سلطان صلاة سلام أوراد أمة شرختان أنبياء ذو سيد مرسلين ذو ختام صلاة سلام أوراد أمة شرختان الله مصوم محبوب حق بجاس رسول صلاة سلام أوراد أمة شرختان أجاج جاحة الخال مخلوقة عرفان صلاة سلام أوراد أمة شرختان صراط إذا كميلة كرامة البحر صلاة سلام أوراد أمة شرختان عشر ستوم أصل أسرار ظلم ترها صلاة سلام أوراد أمة شرختان لحظة الأول أمور ظلم بك صلاة سلام أوراد أمة شرختان أنبياء الرسول موسى برشود دكتور صلاة سلام أوراد أمة شرختان أهل كبائر شفاعة الهرول صلاة سلام أوراد أمة شرختان الله أصل خزينة خلق شتي بترى صلاة سلام أوراد أمة شرختان رحمن شخول سحاب سليكنا ذو مغلوب صلاة سلام أوراد أمة شرختان أهل ذو القياسة أمانة دود بوغير صلاة سلام أوراد أمة شرختان صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أبدي يبرق شنور خلدون داش شولي وصلاة سلام أورق أمة شرختان لواء الحمد قدسي وكوثر حوض شمالي صلاة سلام أورق أمة شرختان مقام المحمود شيقتها لو مختار صلاة سلام أورق أمة شرختان حمل جرء كيسي كنسي تورا ونور الله صلاة سلام أورق أمة شرختان الله صدين ودين جحانا سيف الله صلاة سلام أورق أمة شرختان أهل تساوف شو صدور غلب صلاة سلام أورق أمة شرختان إرشادات سلسلة سيبت نيجي حبورا صلاة سلام أورق أمة شرختان الله سيئون بنوخ مسجده لترى صلاة سلام أورق أمة شرختان هزو خيني بچرا
داو بترهانا سشكرو كاميلا بقى دكوزي هنر قوي چونيگي ازدئين كرها بولي بقوم سكرا تنگوتي كودي ابدو لابو دينا شوات يسازي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبد يا صلاة سلام في الله خلق تلقو خير يوم الحبيب أحمد دا يا ربي برسن حبيب الصلاة خلق روح إن الله حدث صلاة سلام موضة يا ربي رزق شنت حبيب الصلاة شفاعة هبني جر مجلس ودان دشارة شنازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببترهام اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم حكاية زخبوغو عدد بيتنا روبخ أبو ربك الله توشي وكراويلا كيغو وسقي عبيرا خوتي ملقينا خيتون هيوشي قويا لقيتون قدر أودي شانيلا زي سبيتي زي بوتي هرتب بانيلا باشدها بنكي يسقو ابكو ضغبو سانيلا اسبيتا قوت خادو خيري يوتها يسول بيتي شبقورات ناقي فترابيلا تباشل قوت صورات كي يسقو سنخدوم تناقي فترولا أسنك أشرانيلا كي قوتي زيبوكيلا قودي يسأبونيلا أدبتي بوكينيلا إيتي لو تراويلا إيتي نستيقوديا سبب قرص دويتلي دوي شرب دولب قوما ديتي أبو ربيلا إن صوت القبوتيما قودي أستانيلا رسول سبب نسهيتي نسكونيلا أرقل محيل الدقو دوبوتي ملقي شورون حول رب شافو عديد قوة خطراويلا سيقي خيري أو حمير ما تتبي كراويلا حول حكمه سيبيتون حوزي قردراويلا رسول سيا محرومه ذهبت في شعرات وأسرت عليها دنيا أبو ربيلا يبرا سرد سدوتسا أسا بشرب دنيا دو يهبكي شتيلا شافعك أشراويلا شعارات القدر رسل شينا قديدي دور والصلاة جيبيتون تقوى جيبيتانيلا بترها نسهل داتون دنيا الآخرة تنضى تالح سيتونيلا حبيب سابونيلا إجارة خوصة محروم بساعة ورجاليلا ورجال وقوة سسوق وقل جيب أراويلا جندل شبكو جوهتيو جووكو يولغ عديل دوسل مؤنة تلدغوك
دائم خطر ويلا خالد أصحاب سجيتين جندر طغرود جانب تاها يا صوب الراس تنبوك أراب بوغو هيشل بركة داشون كابورا زوت أدربوك إداغوكو ناريلان إسأبي بيتنا توقي دل أصحاب زكي بركة خيروكيني باتول الإلسورة صاب تتقر قلاء رسول حرمتها بنقي بركة جيد الشولي وشافيني خلوقي ثوب بإذنه استصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما بأبديا صلوات الله خلقات البخيرية نور حبيب أحمدنا يا ربي برتنا به حبيب الصخب قيرون إن المحلتون صلى مولاتون يا ربي رزقي شوقي حبيب الصل شفاعات هبني جل مجلس الله دندي خرشنا زي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببيتها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم طغايا ذو مالك مكاثو فتاح كاملها بنجر دودي محبة مقبولي يبي من ركع ديجتون أريد يا حاكم حق بن خلدان حقيقي يمشاية مسارة دغور خدي جرقي صار الطبعة دوخا مخلوقات شريك خزائن زين خسرا هيك بجدر شي رحمتا رسول طريقتها يا سمو بيرسلها بكريمكم الله دشون كرامات طوق الأولياء أزول إرشاد قوة سكينها تربتنا وسيد نجر أوراق الله منوكي زي ما توشن هوي اسو سنة كورا وصدات ازدشون سعادة نصيب بقوم شترتشي روحاني أو إيسو الأوراد ازدشون الله شزهاري ولاية تولي إيسو الأدب تونون خديزي مشون كل طور زاري مريد زابزون مقام طهار أحمد الوريد الله دوتتوني أمراض دسان نور حبيب وخار وخليفة يسير خلات العمر نشتوري تزير رحمن دوي بوغو تحية إكرام كداغو حمير الشكر سنة سيد العالمين رسول شويتون وقهار رقش الأمة تزدسان أنبياء ذو الخن خلقاش سلطان طوقو يا ذو المختار
Sara nijer avara Esebitun tolem sala gul sala Sayga şu şezabi nijer kata Amin Allah Allah Amin ya Allah Amin Allah Allah Amin ya Allah Amin Allah Allah Amin ya Allah Ya Erhamer Rahimin Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyyil Ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim Allah sumuka şu kırşıldu kıtlu ravhan kavnu yaldi bakara hidayete şul şemsu şemail al durqazi hamil hunakin uli bi Kur'an al dar sara sifat al durgeshu dur nur al da satibi mahluk biji cebsayda شيء إدركنا خير خون جهل قبولها بولا جوهر شل نور الدي دور ترشي بيتي دال بيتي نراعي تعود عاجل شولك الدمار طيعوا بترهانات علاماتي زبيدال عبارة الكشولي كمال الدور خسارة كودو بقرآن قرى قريشي وأوراق الله تنخيسا ور حقيقة كل شالي كين القو أنبياء مرسلين ذهقوا لي بمعرفة شو بحرو تركرن بوغيشو كربهن عطولاري عاجز بنرقو أمة عفو يا شلقوغيشون راشي رسول عقردي عارفون الرخوني دور فايزة شل معردي رحمة شل معرشون سيزي قامي قلبي تهامن ويكي يلدي كل شور القلوب زول قساوة الروح لب محبة جانبي شاي منوك صلت بيتور صحبتها بعدينا بعجبوني أغرهج عمل ديدا شالرو عبادتها بدها تنعدوها إمسيه كل شيء زبكا عفو رحم قرني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلام شيء الله خلق شلق خيريا دور حبيب أحمدنا يا ربي برتنها به حبيب سلخ بقيروه إن المحل شون صلاة سلام الدشون يا ربي رزقي شكري حبيب سل شفاعات هبني جر مجلس الدار دندي شرشي نازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببدرهان اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم خدوغي شكر دويه شارك هيج وموقها شرك دا سبت دا أهوشون الهرورا هداية ناسب هبون
مولد أوريتو آهايا صوم مشهور دوسالي جنرتي دا درشونا تزدشون أفعال الظاهر في زيدام جن ما كان شو سبب ريق زبورا أزالي يبدر حكمه مكنوني يبدر علمه على مولى سبتكو خزينة تنارا حبي جيل الدت بزربي دندي أحون ألست بربكم دوس أبو ربقيا بلايلا جاوبتون جلموتيشون خدوسا خيري شارز دي غرشي نجمة شمرتي جيشو معدين العلوم شون منبع شريعة شميل الدولة الغدا دين بيتنقي زبورا دنيا الله شلبك ونزدا إيمانا شل نرسين دار مأوى أهل طريقة إقليم الدها بورا حبكي نبقو بركات هي مدليرة أمانات عتقو داغستان الغدا ناقي خودي زبورا غازي محمد شميلك يوقو إمام صول حرماتي يبوات نشون الجان الغدات الخرا أحمد الخلفاء الخلقات مرشد زبي دور إرادة الداشون أهلي شتورا أهلو يلدا قروني الريكي زهاري جير هزول بركة شياشي شريتي قد هبورا القوزان دي شرزي دينا شو توفيق تورا دينا شو لوات سوشوه سوسته إنهارورا إزدائي كركورا درسين باقين حق شارا وحق ابنه كن إنشيسي وصولي بك بيتسارا بيتن خلاصنا عن خيراتي دائم شولي وخبر عمر شانا عن روتي جندل تكوني جندل قروح الدسا سندي قسي بحورا صلاة سلام بيتي زين هنجي تهايستي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدا صلاة سلام الله خلق شلق خيريا دور حبيب أحمد دا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببدرها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم دنيا الأخرى يلدا خشنها ورو خلقات المصطفى رسول زوتاج رسالة نبوة كاملة إنسان أحمد نجيت لورا رزقي الله رزقي محمد حق وبترها عقوق الطريز عجيز ونجي عفو رحمه يا شل غفوق له غفلة الغلط التسجه انت
الله يا سحاق وحرمتها بزي حلق جلن يجي عدلها بقي عدلو يا سحاق وأهلو ثانيقي آخر زمن تيدل بشبي خنتي بتنهن الله قرآن قيرشتو أدرودو كبور وسيد الأنام سماوي يبلط فوت أدقي شخو توقو علامات بركة شرا شركة وداس الله ذل خسر هارزي خليق سويتر وبشير النذير بصر من خلقات نعمة بيتلزي بطلقي بشار قوي أمين سرس الأديان ونسخوقي هارون أخير الدشوار وخليل الرحمن رسول نفسيا أحول بقياد أمتنا أحول نسير مسور مكة حرم جندي حلقي هبو حرمة ثرق تكتب سرا سدرة المنتهى صيغة قتلون هبوط خليق استدي أحرا أهل الكبائر الججاح الدسا جند الشفاعة القديرة قلي شفاعة بينهر شينزي أبيزي الله سيزوت ترى عدم أورق زيوكي هرت لكون أريد الخليقة قبلها وراء قريتي عمير بعراسة الله علاماتكم الجندة كل جنيسة قتاس تبيعة عمى طبعا قرآن الدا جندير ترى بكو يلا أسرار الركيت قطون رحمن حبيبي تجند ثرى جند إلهي يبنور الدا سرو صار بشير قلد عمل رترى علام المكالد ملكوت الدا تواتر برخار صاحب البرهان سلوكات الأهل قتل بدر قلوب القنقل بنور الهدايات أدى نوح إبراهيم موسى عيسى مشرب المعدن دليل الخيرات نودى ثاني شارع حلبو قونيقي حبيب دربتيني أنيش بوكنا شفاعة شيال دي كل بوكوني ثول ركر خيوالات تنونوات الله خليق جبرقي هسول رسولقي رسيجو عدم الخيجو قونيتي تاليسو تخيطونيتي خشرا هسول فضائل التالي ذكنا زمن بقنا عدتنا رقي تحل معجزة الكبري كولاري عسابي سري أسنيها بجي سماوي أشيرك وغولا هجيش جاقو خلق بيتنا نيجي خليقة صنغت زاد بجيرانيجي مسد بات سخولا تتزا شوريدا تين مسد الباخون قاچانيجي مخرونغو خطولا باتكوتي غورو تكتابي شخول تسلناك بركة درقوتو نشخوتو جيجي نخيدو سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاغتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا
قط يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور
محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا النبي الأمي وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا
على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله لدار الخلد قد جئنا وللمختار قد زرنا وفي الروضات صلينا وشاهدنا رسول الله رأيت الناس أفواجا وبحر الحب أمواجا ودمع الشوق ثجاجا لحب في رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله فزرنا طاهر القلب عظيم الجاه والقرب ومن وافاه بالحب تملى من رسول الله وفي رؤياه أفراح وعطر الناد فواح وأهل الحب قد باحوا وسامحهم رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله ولاح النور والسر وجاء الخير والبر وأهل الله قد قروا برؤياهم رسول الله وليل الهجر قد ولى وصبح الوصل قد هلى ونور المصطفى دلى على الهادي رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله شراب الخلد دوار وفي الكأسات أنوار وهذا الشرب معطار روينا من رسول الله ونال القلب ما يرجو وزاروا بعدما حجوا وفوج بعده فوج سلام يا رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله تراهم في مصلاهم إله العرش أعطاهم حبيب الله يلقاهم وقد زاروا رسول الله وغفران وأسرار لمن للمصطفى زاروا عليهم تبدو أنوار من الهادي رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله جيوش النفس قد ولت وأقمار الهدى هلت وسحب الخير قد عمت لمن زاروا رسول الله وشمس الدين تهدينا إلى الخلاق بارينا رسول الله داعينا أتينا يا رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله جمال المصطفى بادي بأقبال وإسعاد وعطر الروح
فاح الوادي وشاهدنا رسول الله ونلنا غاية القرب بتوفيق بلا حجب وزرنا سيد العرب أبا القاسم رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وهز الروح باريها لدى المختار هاديها فنالت من أمانيها شهودا في رسول الله سلونا حب ما يفنى وعند المصطفى سرنا ووصى القلب قد نلنا من الهادي رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله رياض الخلد نلناها وسلمنا على طه وروح الحب حياها بإمداد رسول الله صلاة الله كالقدر على المختار ذي الذكر وصحب سادة غر وآل من رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم صربرتينا وحبيب عمر حسيدي رجب صربابي بسم الله سيدين بركة رحمتك أصل خلوقي استيصالت بيتون صحبتها بيزين صلت بترسي شفا شريم شاف الهوق شو طلبها بيزين طلقوا على مشهور آمن قشيدا أماني لنا أحون حيل هارزين هارون وجرسي كونك هرزايا رسول استكبرا تريكو جزين تريكو رغبرا نقي جلاري نكرقو طهرقون خرفنها بزين حسن نوراني يرغت أولاد سري حضور وداقي جون فايض بوسيزين حوقر الكوت سوداء معيتها بور معنا بي بصحبة كاملها بزين كمالات وطوكا وهادي الأمامي مجلس برتيخيزي أسكو أحيزي الله خلقتي رحمة ترى مقيم سنتي دليل كرزي دليل جوكرا مرسى كولاري صاحب وسيلة سيري تميزي سيري جوكامورا فشما كولاري شافي كنروكيني جيجر باقيزي أوجان الغرقارا صاحب البورا سدرة البشارة ومراج الطوفان جيد الجني سدي بكرم رسول روح للقتيدة نجرب الهاري
ثانيجي درجو أمتي دال رحمة وهابي سبحان باتي دال على خبري تجي بسم الله الرحمن الرحيم. أبون أحزين صوت كي صوم خيو أورا قست مولد السورة حانيالدا مرحبا أبيزين الله أكبر لان بيت إرهند أوك أويزين روخل كي پشمان كي جوبارا في سوريالدا سنلك أساخيزي سارين ألدك أيخازين تاب أولدا تابيكا أورا قرج أوغو باج اون شوارب اون توتسا هسته ضعیف کشانا اولخی قبول بعدین مجگی تلدشونگی اون عائشة البسادة أورق نا أولخنا تاب قيل دا تاب قصان دوب قرابي الأول هذا وقو اتنق قيل قانشنا هسو براو الله سو أورق خانين أبولو جوالين خالچين باقون أحدوليو حق بهادر مر صح الله تون نقه خوزری جراروگین ابو بکری لوازا عمر زیر قنا ريت الگوت اچورون نا تاوگو پرداو جمانا هارخی خوب گی بکن رو قجانی وقنا نکرو کنا چی خوانی یحی خز حدورون حبیب الله وقراو باقل دنیا تلاگو ملت توکی زارون توح امت عدسراو عالم بیجراو الله توکلو که مخراو الله استگورانی نیک قولی زه حقراو قرا پچح زبازه نکوچ وازه بیچاچ او ازدناوگی خاناوگی لاغاوگی باش شکلولین شهادت بیت انی ارکنخی کدو گوراو جندا الله سو صوت كن صوان خيو نكر عدو أورق علام الدوك إنجا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله